كديروا هاد التربية ديال وليداتكم هكا، كنواعدكم ما غاديش تخسروا التربية ديالهم، deux غادي ترجعوا شي واحد اللي هو كيقدر يعول على راسو، ثلاثة غتخرجوا مراة او لا راجل اللي غادي يقدر يواجه الدنيا، حيت الدنيا ماشي صعيبة فيها المشاكل. لا يعقل يكون عندك وليد ولا بنيته كبرتيهم ترجعتيهم مراة وراجل، ومني يوصلوا ف l'âge adulte يبداو يدوروا الو بابا عندي مشكلة داو لي ال permis، الو ماما راه جراو عليا من الخدمة دبري ليا شوفي لي ال network ديالك يدبروا لي على خدمة واحدة اخرى. non، خاصك تكوني قابلتيهم من الصغر وربيتي فيهم هاد العادة اللي عطيتك من الصغر، اللي هي نقدر انا نقدر نعول على راسي ونقدر نفك المشاكل براسي. كانت معكم ناهد رشاد، الله يخلي لكم ويخلي ليا حتى انا وليداتنا كاملين. هذا هو، الله يحفظكم.